بعدها ما نخلص. بصوا كده دلوقتي كتله زي دي هعمل ايه؟ 45 و45 مفيش منها مشاكل. اللي قابل الاول مين؟ اللي فوق. نزلت راسي وبالتالي جبت ظل الكتله النقطه دي، وبعدين النقطه الثانيه 45 ونزلت راسي. بقى ظل المستوى الامامي عامل ازاي؟ هو ده 1 2 3. يبقى انا عندي عاوز منه المثلث بس. يبقى انا عندي ده مش تبعي وده مش تبعي، اللي عندي تبعي بس الحته ده اهي. كده في مشكله؟ ده الامامي. طب الجانبي؟ الجانبي عندي ادي ضلع والتاني على نفسه في الحيطه. يبقى الضلع بتاعي عباره عن خط كده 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 وبعدين طلع جاب لي ده ونزل. يبقى الضل بتاعي هو ده 1 2 و1. يبقى ده كده الضل الجانبي 1 2 3 4. يبقى انا عندي اول واحد سوري انا برضو بلخبط نفس اللخبطه. هجيب الجانبي اللي هنا ادي النقطه الاولانيه 1 وطلعت راسي جبت ده. يبقى الظل بتاع الجانبي ده كله مش محتاجه في حاجه. الجانبي ده محتاجه في حاجه؟ مش محتاجه في اي حاجه. يبقى لسه لي ضل مين؟ البلاطه الافقيه اللي فوق. يبقى انا عندي 1 2 وبعدين 3 4 اللي هم الاثنين اللي فوق، اللي هو الضلع ده 45 وبعدين الضلع ده. يبقى انا عندي الظل بتاعي بتاع الكتله اللي فوق دي هو المسافه ده اهي بس 1 2 3. في مشكله كده؟ دي عباره عن ظل مستطيل على ارضيه، ودي الحاله العامه بتاعتها. تاني افترض ان مفيش اصلا الكتله دي عباره عن كتله عباره عن عامله كده بس، عباره عن حاجه كده. عباره عن مستطيل وارضيه ورميت الاثنين. ايه الجديد بقى اللي ممكن يحصل؟ ان ده ما كانش يبقى ارضيه للاخر، كان يجي عند مرحله ما وابص الاقيه وقف هنا، وبالتالي الظل بتاعي كان المفروض يكمل، ما لقاش حاجه يكمل عليها فراح نازل على الارض. نبدا نجرب الحاله دي؟ لا هنجربها لان هي دي الحاله العامه اللي انا عاوزها. معلش ادي عندي مستطيل وعندي مستطيل اكبر منه تاني بس بمسافه صغيره كده، والكلام ده في الوجه. وعاوز ارمي ظل الاثنين على بعض. هرمي ظل ده يا جماعه، نعمل نفس الطريقه اللي عملناها من شويه. ابدا ارمي لي ظل الخط ده 45 و45. ايه اللي حصل هنا؟ ما قابلش اللي هنا. هعمل ايه؟ هشوف مين اللي قابل. اشوف اللي تحت طلع هو اللي قابل الاول، طلعت راس، وبالتالي ظل النقطه دي جه هنا
طيب النقطة دي من تحت ضلها فين؟ على نفسها. اللي هو فين هنا؟ اللي هو ده. يبقى أنا أروح موصل دي بدي. إزاي؟ هو ينفع أوصلهم هما الاتنين في مساوي مختلفين؟ هات لي نقطة في النص. أنهي نقطة؟ ولنفترض إن أنا هجيب دي ورحت نازل 45 وال 45 النص ده موجود فين؟ موجود هنا برضه. يبقى 45 جات لي هنا. يبقى رحت موصل كده رأسي وبعدين نزلت هنا خدت ال 45. يبقى الضلع الرأسي ده هو ضله عامل ازاي؟ ضله كل ده. صح؟ في مشكلة كده؟ يبقى المفروض ان عندي كل الحيطة بتاعتي ده اهي جت في الضل. مفهومة دي؟ مالكوش دعوة بقى الخطوات الباقية. تاني انا لسه ما كملتش على فكرة. الضل اللي تحت ما اترماش، بس انا عاوز ارمي دي ضل تاني. انا عاوز ارمي ضل المستوى ده اهو. المستوى ده هرمي ضل ازاي؟ هتبدأ نقطة 2 3 4 ارمي ضلهم عادي خالص. يبقى انا عندي النقطة الأولانية 45 رأسي. مش مهندس بعد إذنك معايا هنا. بعد كده عاوز أوصل ده اهي بمين؟ أوصل باللي جت منها فوق. خلاص يبقى الضلع ده معايا متفقين عليه وده ما فيهوش خلاف. والضلع ده هو اللي فيه المشكلة. اللي هو مين؟ اللي هو الرأسي ده اهو. أنا مش عارف أجيب ضل. عندي نقطة فوق وعندي نقطة تحت. هجيب نقطة في النص. بلاش في النص، هات نقطة في أي حتة. ولنفترض إن أنا هجيب النقطة هنا كده وأجيب منها ال 45. النقطة دي موجودة فين؟ موجودة هنا. 45 تاني طلعت رأس. جت فين؟ ده هنا. المفروض إنها جت بعيدة أوي. لا خليها نقطة في النص أحسن عشان دي مش هتظبط معايا. 45 رأسي جت هنا. يبقى هعمل ايه؟ النقطة دي هوصلها بدي. يبقى هنزل لحد ما اقابل ده وانزل في الارض. بعد كده اعمل ايه؟ ده الضل بتاعي اللي قابلته في الارض جبته هنا واخد كل ده لحد ما ارجع هنا ضل معايا. ما بين الخطوط دي والكتلة نفسها ضل. يبقى عندي ده وده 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 ضل. سهلة؟ هي مش سهلة بس معلش نجيبها كده دلوقتي. طب لسه لنا ضل ايه؟ الكتلة اللي تحت. هترمي ضل على مين؟ على الحيطة وعلى الأرض. نرمي ضل الكتلة اللي تحت 45. نعم؟ هقول لك ليه باقي الواجهات ما خدتش. 45 و45 دي قابلت هنا ونزلت رأس. نوصل عندي ضل دي بدي بدي. ادي ضل في الأرضية وعندي ده هي بس ضل في الوجه. طب واحد بقى بيسألني دلوقتي اشمعنى باقي الوجهات ما رمتش ضل؟ احنا بنرمي ضل مين؟ الجزء اللي بينور. طيب دلوقتي انا برمي ضل الجزء اللي قداماني ده جاب لي كل ده. طب الضلع اللي الناحيه دي كله لو جيت ارمي ضله لقيته تحت الكتله اللي موجوده على الارض واللي طلع منه دخل في الضل التاني. طب عرفت منين؟ اهو ارمي ضل نقطه منهم كده 45 و45 ضلها جه فين؟ ضلها جه هنا.
الظل ده جه تحت الكتله ولا براها؟ يبقى خلاص ماليش دعوه بيه. لا هو دي حاله مش حاله عامه، دي حاله خاصه هنا في الكتله دي، عشان كده دي حاله خاصه معايا. امتى كان يبقى حاله عامه؟ لو مفيش حيطه ورايا. للاسف مش هنلحق ان احنا نعمل الحاله العامه دلوقتي. نعم. وصل النقط وهات النقطه كده في الشيت لحد ما نشوف هنعملها ازاي بعد كده. انا عاوز بس دلوقتي الشيت اللي اصعب شويه ده فيه مشكله كبيره، الباقيين هنعرف نجيبهم بسهوله. تعالوا نجيب ده دلوقتي. صعب، لازم نخلص النهارده، انتوا لازم ترسموا الشيت ده النهارده. الشيت ده يترسم النهارده؟ لازم. احنا ما عادش عندنا وقت. في ناس ما عادش الشيت ده. هي اكتر ان احنا نبقى فاهمين الامور ماشيه ازاي. تعالوا كده نشوف الشيت دوت عباره عن ايه. ده الشيت بتاعنا يا شباب. الشيت ده عباره عن ايه؟ معايا اخر حاجه هنقولها معلش. حيطه مايله معايا. الحيطه المايله دي عشان ارمي الله هعمل ايه؟ نفس المبادئ بتاعتنا وانتوا هتفهموها لوحدكم. اتمنى يعني. دلوقتي انا عندي كام ضلع منورين؟ واحد اللي هو هنا فين؟ اللي هو الوش الامامي ده كله، والوش الجانبي ده كله، وايه تاني؟ وبس. مفيش حاجه فوق. عندي الوش الفوقاني ده والوش الجانبي هما اللي منورين. ايه تاني اللي منور؟ بس. ارمي ظل الوشين دول ووصلهم ببعض. سهله؟ تعالى نرمي ظل الوش الامامي اللي فوق ده. اللي فوق ده عباره عن كام نقطه؟ 1 2 3 4. هنا لازم نرقم لان انتوا هتتلخبطوا. تعالوا نرقم. واحد. شباب لو سمحتوا ما نتكلمش. ها 1 2 دول فين في البلاد؟ 1 2 فين في البلاد يا شباب؟ واحد واثنين في البلان هما اللي ورا. ده اللي هيلخبطكم. أنا بعمل الوش الأمامي. بص الترقيم كده اتفهم ولا ما اتفهمش؟ دلوقتي أنا عندي الوش أهو طلع عامل كده. واحد، أنا قلت رقمت كام؟ 1 2 3 4. 1 2 3 4. يبقى لما ابص من فوق 1 و2 على الحيطه في البلان هم اللي فوق، 3 4 تحت.
ولما ابص وجه اشوف 3 4 تحت 1 2 فوق، ولما اشوف السايد فيو اشوفه المنظر ده. نرمي ظل مفيش اي مشكله. 1 و2 نبدا بواحد. ظل واحد فين؟ على نفسها، و2 على نفسها، و3 على نفسها، و4 على نفسها. خلص الظل. المصيبه بقى توصيلهم ببعض. يعني 1 و2 و3 و4 ظلهم على نفسهم اصلا. والأنيل النقط اللي تحت اللي لسه هنسميها برضه ظلها على نفسها. امال انا اعمل ايه بقى؟ نعم، انا محتاج الضلعين اللي في الجنب. يعني دلوقتي الضلع 1 2 ظله فين؟ هو والضلع 3 4 ظله فين؟ هو. امال مين اللي ظله موجود؟ الضلع 2 3 1 4. واحد يقول لي طب ما هو برضه. لا، مش هو، ده حته منه على الحيطه وحته منه على الارض. يبقى اعمل ايه؟ هات نقطه في اي حته وارمي لها ضل في اي حته. ولا هفترض مثلا ان انا هجيب النقطه ده اهي. النقطه دي اسمها كام؟ اسمها 5 و6. اشمعنى 5 و6 ليه؟ هي نقطتين ولا نقطه واحده؟ نقطتين. 5 و6. دي 5 ودي 6. النقط دي موجودة فين في البلان؟ النقطة دي عشان أجيبها لازم أجيب اسقاط الكلام ده على 45 من تحت. يعني ايه؟ هتقوم نازل لي كده رأسي، نازل كده رأسي 45 وترجع كده تاني تجيب لي اسقاط النقطة دي بالظبط. هتطلع هنا. نرجع تاني، كلها مشكلة إسقاط. فين المسطرة دي؟ أهي. آدي مسطرة وآدي الكرسي وآدي الشيك بتاعنا. النقطتين دول ضلهم على نفسهم، والنقطتين دول ضلهم على نفسهم. عشان أجيب البتاع ده هجيب ضل النقطة ده أهي. دي عاوز أجيب إسقاطها، فأنا في الوجه جبت إسقاطها، في البلان هجيب إسقاطها في النص. فبالتالي عشان اجيب الكلام ده انا عندي السايد فيو محطوط جنب الوجه، فرحت قايس منه. طب عشان اجيبه تحت انزل بيه ولف 45 وهات. سهل اجيب اسقاط النقطه. المشكله كلها في اسقاط النقطه. جبت 5 و6 فيهم مشاكل. ارمي ضل 5 وارمي ضل 6. 5 ضلها يترمى ازاي؟ 45 جت راسي بقى ده ضل 5. اوصله بمين؟ ب2. ليه ب2؟ لانه جه في الوجه، يبقى هوصل 2 ب5. واعمل ايه بعد كده؟ اكمل لحد ما اقابل الارض وانزل راسي واوصل ب3. يعني الظل بتاعي بقى عامل كده. سهلة؟ نجيب 6 بنفس الطريقة. 45 و45 واطلع رأسي. يا جماعة لو سمحتوا ما نتكلمش، قدامنا 5 دقايق. ضل 6 اعمل بيه ايه؟ اوصله بمين؟ ب1. وبعدين امد 1 للارضيه وانزل بيه راسي وارجع بيه لمين؟ ل4. الضل بتاعي بقى ده وده، والضلع اللي فوق
والضلع اللي تحت. ده ظل مين؟ اول مستوى. لسه ظل تاني مستوى. تاني مستوى ده اللي هو مين؟ اللي هو الجانبي ده. عندي منه كام نقطة؟ 2 اللي هم مين؟ 1 و4. الضلع الجانبي ده عندي 1 2 3 4. يبقى عندي الضلع ده عندي منه 1 و4. لسه لي منه النقطتين اللي تحت. سميهم كام؟ 7 و8. يبقى انا عندي النقط اللي تحت دي سبعة وثمانية. 7 و8 دول موجودين فين في الواجهة؟ ادي 7 وادي 8 اللي هم فين في البلان؟ ادي 7 سوري ادي 7 وادي 8. امسح بقى 5 و6 اللي ما عدناش عاوزينهم، وامسح 2 و3 اللي ما عدناش عاوزينهم عشان الدنيا تبقى ايه فاضيه شويه. يبقى تاني انا بعمل المستوى 1 7 4 8 او 1 4 8 7. المستوى اللي ورا ده سهل. المستوى ده عندي منه 1 و4. 1 ضلها فين؟ على نفسها، و4 على نفسها، و7 فين؟ على نفسها وعلى نفسها. 1 4 متوصل عندي، يبقى انا محتاج اوصل مين؟ 7 8. 7 8 اوصله ازاي؟ هات نقطة في نص. والنقطة دي اسقطها فين؟ تحت، زي ما جبنا التانية. النقطة دي هرمي ضدها 45 45 جت هنا. اعمل بيها ايه بعد كده؟ اوصلها بمين؟ ب7 ولا ب8؟ ب7. وبعدين امد وانزل راسي واوصلها ب8. يبقى الظل بتاعي هو ده وده والحته الصغيره ده اهي والحته الصغيره ده اهي. كل ده كان السهل. الصعوبه دلوقتي ههشر مين؟ في الاخر ظل سهل جدا ما فيهوش اي حاجه، بس المشكله كلها في التوصيلات بتاعتها. طيب مش هعرف ان انا اشرح لكم الباقي النهارده بالمنظر اللي انتوا فيه ده. الاسبوع الجاي يا شباب طبعا عندنا زياره الجوده، فبالتالي مش هينفع ان احنا ناخد مواعيد غير مواعيد السكشن بتاعتنا. انتوا عندكم في اي ميعاد تاني نقدر ان احنا ناخد فيه مره كمان اضافيه نراجع على شويه الشيتس دول بس؟ فاضي خالص؟ مش هينفع ناخد الثلاث لان الثلاث هيبقى لسه زياره. الخميس. طيب مبدئيا احنا عندنا لسه يوم الاربعاء الجاي. بعدها هنحاول نتفق على ميعاد وننزل فيه مره بعد ما الصلاه تتسلم. هنقعد في اي مكان، هنشوف الصاله اللي ممكن نقعد فيها ناخد فيها. النهارده هنحاول نرسم الشيت ده في السكشن على الاقل الجزئين دول. الجزء الثالث ما فيهوش اي مشاكل. ده ما فيهوش اي مشاكل وده ما فيهوش اي مشاكل. ده ممكن بس يبقى فيه شويه لخبطه، خلونا المره الجايه مش هتفرق. انما ده ما فيهوش اي مشكله. انا عندي ضلع 2 3 هتبداوه في السكشن وممكن يخلص في البيت، بس لازم يبقى فيه درجه في السكشن على الاقل الجزئين اللي خدناهم النهارده. مفيش يا
مفيش مشاكل، انتوا هتاخدوا على الاقل تلت ساعه ونص ساعه ماشي. ممكن حد يصور؟ واضح ان انا عندي